لا لا. طبعا النهارده كان في كرنفال كبير جدا جدا جدا، وشفنا المنتخب المغربي بجميع لاعبينه. بسم الله ما شاء الله، أدى أداء تاريخي، أدى أداء فوق الرائع، وفاز وتوج ببطولة أفريقيا المحليين. وده المتوقع من المنتخب المغربي، محبش يزعل جمهور المغرب منه، محبش يزعل جمهور الوطن العربي منه، معود جمهوره على المكسب. فلما تشوف فريق أو منتخب بالشكل ده عمره ما بيخذل الجمهور بتاعه، عمره ما يزعل الجمهور بتاعه، تعرف كده إن المنتخب ده أصيل، تعرف كده إن المنتخب ده بيلعب بحماس، بيلعب بجدية عشان خاطر وراه جمهور بيسنده، وراه جمهور ما ينفعش يمشي زعلان. لما تشوف النهارده المنتخب المغربي يتوج ببطولة أفريقيا للمحليين للمرة التالتة، والله الواحد يا جماعة، الواحد من الفرحة مش عارف يقول ايه بصراحة. الواحد من الفرحة عاجز عن الكلام، في حين إن الإعلام الجزائري كان قبل المباراة كان طالع بيتمنى، للأسف والله للأسف، كان بيتمنى خسارة للمنتخب المغربي. طب ليه إعلام جزائري؟ قعدنا ندور ونشوف هو ليه الإعلام الجزائري بيتمنى خسارة، ما بيتمناش مكسب، مع إن دي فرقة عربية المفروض ندعمها ونقف جنبها ونشجعها. لأ، طالع يقول لك بنتمنى خسارة أو نتوقع خسارة المنتخب المغربي أمام مدغشقر مثلا 4-0. طب هو إيه؟ طب ليه؟ نيجي للمباراة نلاقي المنتخب المغربي ماسك كرة من أول المباراة لآخر المباراة، ومسجل هدف واتنين، الجون التالت ده جون عالمي يا جماعة بصراحة. يعني بصراحة لاعبين المنتخب المغربي عالميين، لاعبين المنتخب المغربي مش زي أي حد في القارة. أنا مهما اتكلمت عمري ما هقدر أوفي أو أعبر عن شعوري تجاه المنتخب المغربي. فرحتي ما تتوصفش يا جماعة النهاردة. أنا واحد من الناس دايما بتفرج على المنتخب المغربي، أنا واحد من الناس دايما بحب الكرة المغربية، بحب أشوف لاعبين المنتخب المغربي ولاعبين المغرب متألقين. يا جماعة أنا عايز أبعت أو أوصل رسالة لكل العالم العربي والإعلام العربي. عايز تتعلم الرياضة صح، عايز تتعلم الكرة صح، اتفرج على الدوري المغربي، اتفرج على الكرة المغربية، اتفرج على المنتخب المغربي، هتتعلم كتير وهتزداد خبرة كتير. عندنا مثلا في مصر يا جماعة ما شاء الله أكتر صفقات من المغرب في مصر عندنا ما شاء الله، وصفقات رابحة جدا جدا جدا. فاللي يقول لك إن المغرب ما عندهاش رياضة، حط صباعك الاتنين ده في عينه. اللي يقول لك إن منتخب المغرب لا يستحق الفوز زي ما سمعنا قبل كده، برضه حط صباعك الاتنين دول في عينه. هاتله كده ملخص مباراة المنتخب المغربي ومدغشقر وتتويج المنتخب المغربي، مش هيقدر يفتح بقه، مش هيقدر يتكلم. ده ليه يا جماعة؟ احنا ليه بنتكلم
ونشيد بالمنتخب المغربي في حين إن الإعلام الجزائري بيبكي بالدم. ما هو المنتخب الجزائري كان موجود في هذه البطولة. بس هو فين بقى نقعد ندور على المنتخب المغربي؟ هو فين المنتخب المغربي؟ المنتخب الجزائري راح فين؟ المنتخب الجزائري راح فين؟ مش موجود المنتخب الجزائري. اللي موجود بس منتخب المغرب، اللي على الساحة واللي مسيطر واللي مكسر الدنيا. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، المنتخب المغربي. فعين عليه باردة. ألف مليار مبروك للمنتخب المغربي، التتويج الرائع، التتويج العالمي لهذه البطولة. إن شاء الله يعني النجاح دايما مستمر لأبناء المغرب. عايزك تصلي على النبي والشريف في القناة وشوف رسالة كل ده حصر. السلام عليكم ورحمة الله.